السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير، ومرحبا بكم معايا في قناتي الشيف مليكه. اليوم غادي نشارك معكم اللوز وكاوكاو مالحين في الفران، تيجيو بحال اللي شارينهم من الحانوت. صدقوني لذاذين بزاف بزاف، طريقه سهله. هنا كما شفتوا عندي زلافه ديال كاوكاو، زلافه ديال اللوز، غادي نديرهم في اللاطه وندخلهم الفران يتحمروا. غادي يكون هنايا دايرة معلقه ديال الملحة في نص كاس ديال الماء باش تتذوب داك الملحة في الماء. ومنين نخرج اللوز من الفران وكاوكاو كيتحمروا مزيان، غادي نكب عليهم داك الماء اللي كيكون مالح. تنكب بشوية بشويه، ما تنكبش في دقه، شوية بشويه، وانا تنحرك في داك اللوز او كاوكاو. بغيتو هنا ديروا هي كاوكاو بوحدو او هي اللوز بوحدو او ديروهم بجوج، ماشي مشكل. كما شفتوا هنايا انا راه اتاي كيطيب، برير ديال اتاي، وتنوجد هاد اللوز وكاوكاو باش نشربوا اتاي. صافي، كما شفتوا ما درتش الماء كامل، هكا بقى واحد شوية في الكاس. صافي، وغادي نحرك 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 حتى تيولي داك اللوز وكاوكاو ابيض، ça veut dire كيتشرب لي داك الملحه. صدقوني تيجي بحال اللي شاريناه من الزنقه. وصافي البنات، هنا مع كويس ديال اتاي، الا جا عندكم شي ضيف هكا على غفلة يكون ديما عندكم اللوز هكا في الدار، علاش لا ما ديروش على هاد الطريقة هذه. صافي، شوفوا ما شاء الله بحال اللي شريتو. الا شفتوه مازال شوية رطب وليو دخلوه للفران. صافي، وهنا غادي نديرو في الزليفات بحال هكا باش غادي نقدمو مع اتاي للضيوف ديالي. انا بعدا حمقني هاد اللوز وكاوكاو. البنات ما ديروش بزاف ديال الملحه، ديروا يلا معلقه، ما ديروش بزاف لان تيجي مالح. صافي، شفتوا ما شاء الله شحال دار لي 4 ديال الزليفات صغيورين هكا. صافي، ومن بعد منين تيبقى مورانا هكا تنديرو فواحد القرعة ديال الزاج ونحتفظ به. وهنا برير ديال اتاي، يا سلام. الى عجبكم الفيديو ما تنساونيش من اللايكات وال partage، فضلا منكم وليس امرا. غادي نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامه.